طيحت كرامة الجزائري. ما وليناش نثيقوا فيكم، ولكن اذا باقينا نثيقوا فيكم، اعطي الحق له في بيك، اللي في خوك، في امك. امك سارقه، قول لها سارقه. بيك سارق، قول له سارق. خوك سارق، سارق. ماذا بينا الجزائريين ما تكونش العنصرية بيناتنا، ما تكونش العنصريه. هذا من بلاد هذه، هذا شاوي، هذا قبايلي، المهم مسلم، المهم تخدم الوطن، المهم تخدم، ادي حقك، كل حقك. ما عندكش خلص الصراحه، نعطوك من journée، نعطوك هكا نهار نهار، دير كروسه، دير فيلا، دير مرا، واش راك باقي سوى عيب تسرق. ومن بعد جونا تقولوا لنا ال vote، الجزائر لا تضيع، حنا همتنا الجزائر. وقت ال vote. وهذا من 62 وهي السرقة راهي مدخله من رزق لينا، وانتم تسرقوا، مش عيب عليكم؟ حنا نقولوا عليكم مظاهره، ما نخافوش منكم، ما نخافوا الله من الله. انا كاع كي تقتلني، ولكن جنات عرضها السماوات والارض عدت للمتقين. شوفوا الانبياء ما سرقوش، شوفوا الصحابة ما سرقوش، شوفوا الشهداء ما سرقوش. ها صبروا للعطش، صبروا للعراء، صبروا للجوع، صبروا لكلش. وين راكم نتوما؟ مش قانون نديروا ليد في ليد، الكحل مع الابيض مع الازرق مع الاحمر، شاوي مع المزابي مع كلش، رانا ولاد وطن واحد. واللي راه مش عاجبه الحال راه الخارج، يروح، روح هاك المال وروح اخويا. ها باغي تكفر روح كفر، من شاء يكفر من شاء يسلم. سيوا ما جوش تلعبوا لينا على الورقه، تسرقوا لينا الوطن وتشوفونا بصلاة النبي ما كاش منها. حنا رانا فايقين، ما لا باش نقولوا عليكم، رانا على بالنا بكلش، رانا على بالنا بالثروه كي راه صاري لها، كي راه النهبة، كي راه الشلاوش، التزوير. خلونا يرحم والديك، خلونا، راكم حشمتونا بين الدول. تروح نشوفوا، احنا رانا نشوفوا لا في التلفزيون دول الخارج، ما تشوفش التقاقط في الطريق، ما تشوفش الوسخ، ما تشوفش. قالوا وزير سرق، قالوا الكافر والمسلم ولا يسرق. عيب عليكم يرحم والديكم، خافوا ربي. أكبر. الا ما تخافوش منا احنا، خافوا من الله. وهذا واش نقول لكم، وتحية الجزائر، والله يوحد الصفوف، والله يبعد الجزائر من كل شر، من كل بلاء، من كل اللي راح يحفر لها في الشر. الله يهديه، نطلبوا له الهداية. الوزير اللي راه يسرق نطلبوا له الهداية، الشعب اللي راه يسرق نطلبوا له الهداية، الجنرال اللي راه يسرق نطلبوا له الهداية.